قال جات مزيانه، ملي قال لك واحد الميزان هو يتسمع، راه هي هذيك فلاش باك. نحمد سيدي ربي ونشكره اللي وليت تنقعد معايا الناس دي اللي تيقعدوني وتيدربوني. الحمد لله ونشكره، تنشكر وداك وزير الصحة والمستشار ديالو السي خالدي والمندوب الجهوي ديال مراكش الزنجاري والتقنيين اللي معاه، ها هما معانا لي دروكا قدامي معايا لي دروك، الله يجازيهم بخير. والجمهور تنقول لهم راني الحمد لله وعلى خير بخير، اللي تنسمعو تي يدعي معايا وتي يتوجه لله بالدعوات الخير باش نتشافى. والحمد لله سيدي ربي استجب الدعاء ديالهم وبريت وليت شوية لاباس وما مشيت راه بعد شي شهرين ولا كثر اللي ما عاقل شي، ما عاقل كاع والو، قاعد في ال clinique غير الأطباء هما اللي تيراودوني. الحمد لله. وتنشكركم تنتوما على هاد المجي ديالكم باش نتلاقى مع الجمهور ديالي. يوم شحال هذا ما بقى وصلنا والله سات ولا سميتو حتى اليوم عاد ملي جا التقنية ديال وزارة الصحة وكرفنا له وقلنا بخير وعلى خير. اليوم شحال من سنة هادي ما باقي تحركت ما باقي تملت، ولكن اليوم واخا مكسل كرفت الميزان مع الإخوان الحمد لله والشكر لله. راه الحمد لله الدعوة ديالهم راه قبلهم سيدي ربي وراه شفاني شوية الحمد لله، وتنتمناو نتشافاو أكثر من هكا حتى نوقف على رجليا ونعاود تاني إن شاء الله نبان لهم في الخشبة وفي التلفازة إن شاء الله الرحمن الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله.